طبعا الموضوع اللبن ويا السمك ما يصير. كل العراقيين يخافون من الشغلة، بس انا ما اخاف منه. بس اليوم انا ويا مام يونس راح لا تخاف، اليوم السمك ويا اللبن، اليوم لا تخاف. يلا. الضيوف اللي يجون على اربيل كلهم يجون من هنا، اكثرهم يجون عندنا، يعني اللي ناس معروفين لي انا. اللي يدخل اربيل لازم يجي مام يونس. مو شرط الا لازم حقيقة الواحد يحكي صراحة. اليوم راح نجرب ارخص واطيب سمك باربيل يم مام يونس. مرحبا مام يونس. اهلا وسهلا. اهلا سقاف باربيل. باربيل. شنو راح تسوي لنا اليوم مام يونس؟ ان شاء الله اسوي لكم سمك مسقوف عن طريقه شوي على النار. اتوكل مام يونس. انا دا اشتغل بهاي الشغلة من 2005. اول واحد انا فتحت سمك مسقوف شوي على النار. على النار، مو بالفرن، بس على النار. يعني انت اول على اربيل. اي والله، يعني مام يونس شيراتون مشهور. اني صياد قديم ما شاء الله. ايه، فعندي معلومات بهذا الشغلة واشتغلت بالفندق. فالحمد لله والشكر. لكم يا سمك مسقوف على النار. على النار. إيه. بس مسقوف لو مقلي هم عندكم؟ عندنا سمك مقلي بالطاوه. بالطاوه. عندنا زوري، عندنا سمك جري ما شاء الله. ايه، عندنا سمك زبيدي همينه، بس ما جاي لحد الان، ما واصل، ما واصل يمنا. ايه نعم. ايه، مسقوف، كارب، شوي، كيلو ب 11000. راضين بقسمتنا. وبالنسبة القلي همينه نفر 7000 همينه راضين به، احنا ربحه قليل والله، بس صنفنا هذا، صنفنا هذا، صنفنا هذا شغلنا، احنا لازم نمشي على شغلنا ونرضي القابل. الحمد لله معاملة كثير. ربي يرزقك ان شاء الله. امين اجمعين يا ربي. اللي يشوفنا اللي يعرفنا والله يجي. وانت طيب. اشكرك. الله يخليك. وهذا ابني علاوي. علاوي. هم تلاقي الشغل بس بالضبط، معلومات قوي. احنا صح مشهورين بالمسقوف كاكا حمودي، احنا مسقوفنا درجة أولى وبيد مام يونس، بس احنا عندنا شغلة لخ ما حد ما يعرف بيها، هاي جديدة وبالعراق كلها ماكو. عندنا برجر جري، برجر جري بصلصة خاصة بمطعم سمككم لا مثيل لها. كاكا حمودي، احنا حضرنا لك غدا سمك شوي وسمك مقلي وهم همبرجر جري، همبرجر جري كل العراق بس يمكم. وان شاء الله ويا اللبن. لا تخاف، بس حكي خوف. لا تخاف، لا تخاف، قول يا الله. يصير طعمه بعد ازيد. يلا يلا، قول بسم الله. بسم الله. راح يلا بالعافية عليكم. ويا السمك كل شيء موجود ما شاء الله، خير من الله. هذا هيك احنا قليناه يعني بدون، لا تخاف بيعظم هذا بس ما يخوف، يعني عظمهم محروق. طيب. طيب كلش طيب. المفروض اني قبلك اشرب والله حكاية بعد هاي شربت. لا تخاف لا تخاف، اني وراك. حجي وين عنوانكم باربيل؟ عنكاوة، شارع مساطحات مقابل كلية بابل. اهلا وسهلا بكل محافظة، اذا جيتوا لاربيل تعالوا جربوا اطيب سمك مسقوف يم مطعم سمككم. عاشت ايدك حجي. وانت العايش. العافية عليكم. راح نجرب همبرجر سمك. بسم الله. بدون عظم. طعمه كلش غريب، يعني انا اول مرة اجرب، بس كلش كلش طيب. عاشت ايدك حجي. بالعايش، بالعافية عليك. المشكلة حجي انت طيب. اشكرك. صلصه غريبة. هذا خاص ماكو بكل مكان حجي. طبعا هذا الخلطة علاوي ابني عنده معلومات فول عن هذا الخلطة اللي يخلي على السمك مسقوف. اكيد انت معلمه. والله بصراحة كلش طيب حجي. العافية عليك. كلش عاشت ايدك.